السلام عليكم خواتاتي خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وما يكونش ان شاء الله غلبكم رمضان. هو قرب يفوت، الله يعيدوا علينا عام من بعد عام بالصحة والسلامة يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم طاجين ديال الدجاج بالخضار اللي كيجي رائع. يعني الا درتو هاد الطريقة اللي غنعطيكم تكونوا اكيدين غادي ما تشبعوش منه ان شاء الله. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا الطويجينه ديالتي بالدجاج. المهم عندي هنايا طريفه ديال الدجاج، لان غير انا والزوج ديالي وليداتي تيكونوا ناسين، وحنا درنا على حساب السحور ان شاء الله. كندير واحد البصيله، واحد الطريف ديال الحامض، شوية ديال الربيع، وكندير شوية القزبر يابس، شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، شوية ديال الخرقوم بلدي وسكينجبير، شوية ديال زيت العود وشوية ديال زيت الرومية. طاجين كيجي يا سلام، غير هو خصكم يتقلى مزيان كيف ما كتشوفوا. يعني خصكم تقليوه مزيان الدجاج ديالكم حتى كياخذ داك اللون، يعني حتى كيتحمر مزيان. المهم انتم غتشوفوا معايا الطريقة ان شاء الله، ونتمنى ان الفيديو يعجبكم. المهم انتم كيف ما كتشوفوا يعني الدجاج ديالي تقلى ليا مزيان وتحمر. يعني كندير ديما ديك الطريف اللي كيكون فيه اللحم كنردو لتحت باش يتحمر ليا، لان فاش نبغيو نديرو الخضرة ضروري كنردو الطريف اللي فيه العظام كنردوه لتحت. المهم انتم كتشوفوه يعني تعلك من دابا يا سلام. يعني الا بغيتي ديروا عليه الفريت والزيتون كيجي رائع، وحتى الا بغيتو تخضروه بمطيشه وسمي مطيشه دواور والبصله دواور كيجي رائع. المهم غير تخليوه تيتعلك مزيان. المهم انا هذه هي الطريقة اللي كندير. درت واحد خيزوه يعني كيف ما كتشوفوا قطعتها على 4، دورتها، كنحاول انني نديرها هي لتحت، كتطلق لي هذيك الحلاوة كتجي زوينة وبنينه وكطيب au même temps مع الدجاج ومع الخضرة. المهم هنايا قطعت البطاطا دواور. المهم درت واحد بطيطه وشوية ديال الجلبانه، الله يجعل البركة. يعني هاد الخضرة اللي كانت موجودة عندي حاليا، يعني النهار الاول ديال رمضان. ان شاء الله الا بغيتو نشارك معكم طويجنات بالخضره المكور، يعني اللوبيا، الفلفله، مرحبا. المهم غير ان شاء الله نقدو ونصحو ان شاء الله، علاش لا. المهم كنوضو نهار كنديروا واحد الحويجه ونهار اخر كنطيحو فيه، والحمد لله وحنا غاديين ومسايرين، نطلبوا الله الشفاء وصافي. المهم هنايا كنحاول انني ندير شوية ديال الجلبانه، وغادي ندير واحد الدويوره ديال المطيشه وغادي نرويه. المهم انتم كتشوفوا يعني الفيديو راه موضحة راسها براسها. كنتمنى انني نكون شرحت لكم ونكون يعني التصوير حتى هو نبين لكم الطريقة مزيان. وهنايا اللي وصلت معايا la vidéo حتى لهنايا، كنتمنى ما تنسيش حبيبتي واحد like، واحد الاشتراك، وشي commentaire اللي غادي يكون محفز ويزيد بينا القدام، لاننا فعلا بيكم باش حنا تنزيدوا القدام وباش القنوات ديالنا تيكبروا. يعني نتوما لكم الفضل الكبير. المهم كيف ما كتشوفوا ها هي الطاجين ديالي. المهم كيف ما كنقول لكم طويجنه تبارك الله، يعني راه اي مراة كتعرف طيب في دارها، كتعرف حنا كنشاركوا بيناتنا يعني الطرق، علاش لا. اللي عندها شي طريقه تعطيها ليا في les commentaires وندوزها معكم، ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا والف مرحبا. هنايا كنحاول انني نروي الطاجين ديالي. يعني هاد الماء اللي درت انا غنخليه تقريبا نص ساعة ديال المكانة وغيكون الطاجين ديالي وجد معكم. وهنا كيف ما كتشوفوا دازت نص ساعة، ها هو الطاجين ديالي واجد، يعني كيشهي. غنخليه يشرب واحد شوية ديال الماء، لان حنا ما كنبغيش شوية ديك la sauce تكون كثيرة. وبالصحه والراحة، ونقول لكم رمضان مبارك سعيد، ونخليكم هنايا حتى الفيديو ان شاء الله الجاي، ونقول لكم مع السلامة، تهلاو في راسكم.